بها وإكراهاتها. جيهان بلالي، محمد مربوح، ربيع العيدوني، العربي الخيار، وأمين عذراوي. والتفاصيل. إلى شمال المملكة حيث تمكث عائلة المزوي، عائلة تعاني جراء اختفاء الأب، غياب غامض خلف تبعات جمة، اضطرابات نفسية للأبناء وظروف صحية عصيبة تمر بها الأم، فيما المستوى المادي للأسرة تدهور بشكل غير متوقع. أنا نقول رضا راضية، كنفتش على راجلي اللي اختفى في شهر 3 في 12 في 2012. جا موراه شي واحد ومشى معاه، من تما رجع. الله يرحم الوالدين اللي شافه ولا جاب عليه خبر في شي بلاصة، يعني الدوزيام ولا الرقم اللي على الشاشة. ولا كنت كتشوفني راه ولادك توحشوك والوالدين ديالك وحنا كلشي. أنا الراجل ديالي هادي 33 عام باش تزوجنا أنا وياه، وعندنا 3 د الوليدات. المهم مشاكل ما عندناش مع الناس ولا شي حاجة، ما عندنا حتى شي حاجة مع شي واحد، ولا حول الله. ما عرفنا شنو نزل علينا، شنو صار علينا باش خرج راجلي ما رجعش. داك النهار فاش جا موراه واحد السيد بالطوموبيل وصونا، جاوبنا، قال لي كاين راجل ديالك؟ قلت له كاين. قال لي كلموه، كلمتولو وهبط عنده. هبط عنده، منين هبط عنده ركب معاه في الطوموبيل ومشى، ما ولاش رجع. هذاك الراجل ما عمره رجع عنده قبل؟ ما انا ما كنتابعش الناس كيجيو عنده بزاف، على حسب الدوزان الناس كيجيو بزاف بالطوموبيلات، ما نقدرش نقول لك واش جا ولا ما جاش. ولا كاين الناس اللي كيجيو ما كنشوفهمش انا، ولكن هذاك السيد اللي جا داك الصباح هذاك ما عمري انا شفتو. كي كتحسوا في المناسبات، في الاعياد والافراح؟ ما عليناش حنا العيد، حنا ما منيش الراجل ديالي وبعد ولادي ما عليناش العيد والو، ما علينا العيد، ولادي عما مشوا ما علينا العيد، ولادي عما مشوقين لباهم، مني مشى هو صافي ما بقيناش، ظلمت علينا الدنيا، وحنا الله اللي عالم بينا. الغيبة ديالو جاتنا قاصحة بزاف. ملي مشى هو وانا مرات بالقلب، ال tension، ما تنوليش من السبيطارات، ما تنوليش من السبيطارات، وهادي كثر ما هاد في القراية ديالها والو، ما كتقراش، والمدرسة كتمشي ليها بالدراع، وكتقول لك خصها باها، توحشاتو بزاف. الراجل ديالي مني نغاب وانا كنعاني بزاف د الحاجات، رافده المسؤولية ديال الظروف ديال الدار دولادي، راه فيا اب فيا الام فيا كل شيء، وانا كان ما عارفاش الراجل ديالي شنو صار به. كنترجع لله الا كان كي يشوف ولا شي حاجة، ولادو توحشوه، احنا توحشناه وخلى بلاصتو كبيرة بزاف، وما قادرينش نزيدو نصبروا عليه، راه متوحشناه بزاف وتوحشوه ولادو والعائلة ديالو وكاملين، ما علينا لا عيد ولا مواسم ولا حتى شي حاجة. حنا ظروفنا كنقاسوها، كنعاني من الجهة ديالو اللي ما كاينش، خلى علينا الدنيا خاوية، ليلنا ما هو ليل ونهارنا ما هو نهار، هادشي اللي عطا الله.